مساء النور حبيباتي، ان شاء الله تكونوا bien. نتوما تشوفوا هاد la vidéo تاع اليوم غادي نوريكم كيفاش préparer القهوة تاعي. Voilà la pâte feuilletée حبيباتي، دائما تكون عندي في congélateur وندسها، وكي نبغي ندير حاجة ولا نوجدها. دوك غادي ندير les croissants بال chocolat و les pains choco، والبنات درتهم غير صغار لانه كبار déjà كنت دايرة لامونه غادي تشوفوها، يعني بغيتهم غير صغار باش يعني ياكلوا شحال من حاجة، ما نبغيش غير حاجة تشبعهم. Donc voilà، كما غادي تشوفوا تاني غادي ندير كنت نقطع كما كنتو تشوفوا غادي ندير هذوك les palmiers اللي يجيو مدورين. كما كتشوفوا حبيباتي، غير la pâte feuilletée تاعي كانت واجدة جبدتها. راني ندير الزبدة فيهم، دوريهم دوري على الجهة الاولى من الفوق ومن الاخر ديري الزبدة والسكر ودوري على جهة هكا والجهة الاخرى، وتبقاي تقطعي بالخدمة وصافي. شابين، انا نبغيهم خير من الكرواسون، كل واحد والاخر يعني اختلط شوية في الاذواق وصافي. هادو هما les croissants les pains choco تاعي غير صغيورين غادي تشوفوهم. Voilà هذا هو كل شيء. كما غادي تشوفوا دركا حبيباتي لامونا اللي دائما موالفه نشاركها معاكم. درت زوج، غادي تشوفوا درت وحده دركا وحده من بعدا غادي نديوها معنا دوك تشوفوا. وحده شربناها في القهوة. Donc هذه هي القهوة تاعنا كما شفتوا les pains choco. هذا هو البنات، قلتوا لي هذيك النهارات تفوتكم بالخف القهوة، قلتوا لي ما يورينا les détails شوية. Donc هذا هو ال service تاعي اللي شفتوه déjà كنت شريته حطيت فيه. Voilà والله الانسان حنا طبعا بزاف كي اللي القهوة يتقهواو غير بالخف، ولا هي القهوة اساس لازم الانسان يشرب فيها très très bien وكاع. Donc هذه هي لامونا تاعي تاني كما كتشوف حبيباتي. غادي نوريكم واش راني كي حاطه في la table. حطيت صح هذه هي لامونا بيد بيبو، يموت على لامونا هذيك يبغيها بزاف. شوفوا حطيت les confitures تاع الكرموس تاع اللي درناهم déjà في الصيف. هذه هي لامونا تاعي، راه غادي نحطوه لكم في صندوق الوصف، راهي معروفة تاعي القهوة. البنات هذه درت 5 بيضات ولكن تجيب لي زوج كبار خير من اللي ندير شحال من خطره. حطيت les confitures كما قلت لكم les pains choco تاعي. غادي نوري لكم كيفاش دايرين من الداخل، عطوني رايكم اذا عجبوكم. Voilà الكعك تاع ماما تاني غادي نوري لكم، الزبدة البلدية، les confitures. انسان مليح والله يتقهوى bien ما يجوعش يعني. هادو les palmiers تاعي درتهم في العسل. Voilà ان شاء الله تعجبكم قهوتي. هو البنات والله درت ماما ال confiture تاع الكرموس formidable، بنين بزاف. ماما الكرموس يعني تحطه كيما هكاك جا بنين بنين بزاف. هما les palmiers تاعي درت غير تاع القهوة البنات. انا la pâte feuilletée عندي في ال congélateur دائما ندير، اذا بغيتو نشارك معكم la recette نشاركها معكم البنات. انا ندير وندس، تبغي ديري اي حاجة les chaussons سميتها les palmiers، اي حاجة تبغي ديريها تخرجي بالخف وديري. بغيتي ديري كوكا، حاجة مالحة حاجة حلوة، تلقاي عندك la pâte feuilletée، يعني في اي حاله تلقاي عندك la pâte feuilletée واجدة. Voilà هذه هي طابلتي، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. Voilà. شابه هذه، شابه. Surprise. هذاك تاعنا. واها شابة. شوية سكر. ها؟ شوية سكر. مع الماكلة نديرو الماكلة، نديرو الماكلة، نديرو المايونيز. المهم. Thank you. والله ما كنت باغي نقول. حبيباتي كما كنتو تشوفوا ماما شرات لي هذوك la vaisselle وقاعدة درتها لي surprise. والله انا نفرح بزاف ب la vaisselle، قولوا لي نتوما تاني من عشاق la vaisselle. كما شفتوا راني درت الحوت الفطور voilà. البنات غادي نخلي لكم تاني في صندوق الوصف تاع الحوت، درتها لكم كاع في ال début كي حليت القناة تاعي. بزاف بنين ويجي بنين voilà. بقيت نوري لكم ماشا. حبيباتي بغيت نقول لكم هذا الحوت نوع من الحوت تاع الطون. بغيت نقول لكم باللي انا الماعن اذا تشوفوا كل خطره نشري حاجة بحاجة وحاجه باش نكمل la collection تاعي. اذا بديت في la collection بيضاء نكملها، كل خطره نشري منها حاجة. ودركا راني ندير هذه ال blanc باللوح، راني نكمل normalement راني قريبا نكملها. وتاني هذوك كل حاجة transparent ان شاء الله راني غادي نديرها لكم هاد المرة. فيديو جاي ان شاء الله ندير لكم عاوتاني مشترياتي تاع la collection تاع بوفيه وكاع. Donc كما كتشوفوا هنا لاله العروسة، هذه هي لاله العروسة اللي جابتها لي ماما. صراحة الكوكوطه هذه formidable، ماكلتها بزاف بنينه، طيب très très bien، عجبتني. طيب بالخف يعني. كانوا عندي cocotte minute mais صراحة ما ولاتش تعجبني هذه. C'est vrai هذه c'est un peu زعما فيها ال risque شوية، بصح اختي تحية هذه طيب très bien وحنا تاع المراقب كاع. Donc غادي نجيكم دركا بعد ما فطرنا وكملنا وكاع مشينا للبحر deuxième مسكرة كما كنتو تشوفوا الاجواء رائعة. نخليكم مع المهم الله يرحمها. الله قالت لنا، قالت لك حصرة شنو ندعوها شنو انا قالت لنا واحد النهار شنو ندعو ديك الحصره من بابا. عجبك الجو؟ جو رائع. هي اللامونه تاعنا تاع اليوم، جوج بيضات. او يا les survêtements سوف امايا. هي ماما انا تاعي عطونا تاعي. Thank you. انا شربت بالك مشينا توانسيري. تجيبها قولي جبت. قولها ان شاء الله تجيب 30 فكرة. bye. Coucou. هيا درتنا كيكة مايا. وريها هكا، وريها ال panier. عم عم دير عم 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 امشي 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 سريع. مامي yeah yeah. حبيباتي، نتمنى la vidéo تكون نالت اعجابكم. كما شفتوا بابا خرجنا شوية بعدنا على stress وكذا، وان شاء الله يكون عجبكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.